السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب حبايبي تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم مع بعض على معرفة نوع الجنين، ذكر او انثى. بس قبل ما نبدأ عايزاكم تصلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. يا حبيبي يا رسول الله، ربنا يرزق كل مشتاق، اللهم امين يا رب العالمين. يا رب يقومك بالسلامة يا بنتي انت واللي في بطنك، اللهم امين امين يا رب العالمين. طبعا حبايبي ادعوا لكل البنات، لكل مشتاق بالذرية الصالحة عاجل غير آجل، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا حبايبي اللي اول مرة بيزوروا قناة ماما هويدا، ما تنسوش تعملوا اشتراك وشير ولايك للفيديو، وده فضل منكم يا اولاد مش امر، الامر لوحده. هنتكلم على حركة الجنين. طبعا حركة الجنين بتبدأ معاكي من الشهرين ونص، بس انت مش هتحسي بيها. الجنين بيتحرك جوه بطنك لكن انت ما بتحسيش، يعني انت مش هتحسي بيها. هيبدأ يتحرك معاكي شهرين ونص، يعني بيكون 100 جرام، 150 جرام، 200 جرام لو انت بتاكلي كويس. استحالة تحسي بيها، حاجة كده بتبقى صغيرة. الأعضاء بتاعته اتكونتش عشان تحس بحركة الجنين. والعوامل اللي تخليكي تحس بحركة الجنين، أول حاجة هو وزنه وأطواله، وده ما بيكونش موجود معاكي في الشهر التاني أو في أواخر التاني. انت بتلاقي هو بيتحرك في السنار، لكن داخل بطنك انت مش هتحسي بيه. اللي انت بتحسي بيه ده ممكن يكون قولون أو معدة، وبرضو يكون نبض الجنين. نبض الجنين اللي انت بتحسيه حاجة كده زي النقر الكتكوت. في حاجة اسمها نبض الجنين وحركة الجنين. وبرضو ممكن الواحد بيحس بمعدته او حبة ايه، انتفاخات. وحركة الجنين بتبدأ من الشهر الثالث. هو الجنين بيتحرك، اما بتعملي السونار بتلاقيه بيتحرك معاكي في السونار، شايفاه لكن مش حساها. حركة الجنين الذكر بتبدأ معاكي من الشهر الثالث، في أوله في نصه في آخره. لو انت حامل في ولد، أكتر حاجة بتأثر في شعور الجنين، العوامل اللي بتأثر بحركة الجنين، أول حاجة هي وزن الجنين. والجنين الذكر دايما أو ذهنه أطواله أطول من أجنة الإناث، فانت الذكر بتحس بحركته بدري. اه ممكن اكون حامل في ولد وما احسش بيها، اه ممكن. انت بتقولي الحركة بتبدأ بدري، في عوامل بتأثر ان انت ما تحسيش بحركة الجنين. زي ايه؟ ممكن وزنك. لو انت وزنك زيادة، منطقة البطن او عند البطن بتحيج فيه دهون، فالدهون دي بتأثر ان انت ما تحسيش. حاجة سميكة وهو حركته مش هتبقى قوية. لو المشيمة كمان أمامية، المشيمة في جهة اليمين أو الشمال هي أمامية، فلما بيتحرك فيها بيخبطها. هو بيتحرك بيخبط في المشيمة، فأنت استحالة تحسي بيها. تحسي بيها لما الجنين يغير وضعته، ده بقى في الشهر السابع. الحاجة اللي بعد كده، لو الجنين حجمه صغير أو وزنه صغير، وده بيأثر وبيقلل حركة الجنين لبعض الشهر الثالث، ممكن تتأخر معاك الشهر الخامس. دي العوامل اللي ممكن تأثر في حركة الجميل وتخليكي حامل في ولد، والحركة تتأخر معاكي الشهر الرابع الخامس. لكن غير كده ما عندكيش أي سبب من الأسباب. الجنين بيتحرك من الشهر الثالث من الحمل، وإن شاء الله بإذن الله بيكون ولد، والله أعلى وأعلم. لو اتأخرت عن كده بتكون بنت. بيكون. طيب حركة الجنين الذكر بتبدأ في الشهر الثالث ولا ليها وصف للحركة بتاعته؟ حركة الجنين الذكر بتبقى دايما في جهة اليمين في أول 4 شهور. فخلي بالك إن أول 4 شهور من الحمل بتبقى في جهة اليمين. بعد كده في الشهر، بعد الشهر الرابع بيلف بقى في كل الاتجاهات. لو أول 4 شهور في الحمل حسيتي بالحركة
آه في اول التالت، في النص، في اخره، في الشهر الرابع، في الشهر الخامس. اتأكدي كده ان انت حامل فيض في الجهة اليمين. بعد الشهر الخامس بتلاقي الحركة ممكن في اليمين، في الشمال. في بنوتة كاتبالي قالت لي انا مخلصت الخامس بس حاسة انه طب انا حامل في ايه؟ لا، هو كده، هو في كل الاتجاهات. طب انا بحس بالحركة تحت السرة. انت بتحسي بنبضه، نبض تحت السرة، ده نبضه. وحركة الجنين، لو انت حسيتي بالنبض تحت السرة، فوق السرة، جنب السرة، جنب السرة، لو جهة اليمين بيكون ولد، لو جهة الشمال بتكون بنت. يعني لو الحركة حسيتيها جنب السرة جهة اليمين بيكون ولد، لو حسيتيها جهة الشمال بيكون بنت. الحركة بقى تبدأ امتى طيب انا دلوقتي بقيت بعد الشهر الخامس، مش فاكرة كانت الحركة امتى. طيب حركة الجنين بعد الشهر السادس من الحمل، في الشهر السادس بتكون حركته قوية لدرجة ان انتي الحركة بتاعتك يعني ممكن لو تخليكي تقومي، لو انتي قاعدة تقومي الحركة تحسي بيها كده، بتبقى عايزة تتحركي تقومي، او انتي نايمة تقومي تقعدي. حركة بتبقى بتاعت الجنين بتبقى نشطة جدا. طول ما انتي مريحة وما بتعملش اي مجهود هو بيتحرك. اما بتيجي بتبدأي تنامي تلاقيها قوية، خصوصا فترة الليل. الجنين الذكر بيبدأ يتحرك بصورة قوية جدا، والحركة بتاعته ممكن تصحيكي من النوم، وكده انت تعرفي ان انت حامل في ولد لغاية اخر الشهر. ايه العوامل اللي بتخلي الواحدة او انت ما تحسيش بيها؟ حاولي حضرتك ما بتاكليش كويس. الجنين بيستمد نشاطه وحركته من خلال السكر بتاعتك اللي انت بتاكليها، اللي تكون موجودة في جسمك انت. هي هي اللي بتوصل للجنين كمية دم واكسجين اكتر، ويبدأ يتحرك اسرع. والاكسجين والدم اللي واصل له قليل، او مخزون السكريات اللي في جسمك، الجنين بتبدأ حركته تبقى قليلة، تبدأ تحس ان حركة الجنين ضعفت. طب اعمل ايه عشان يتحرك اكتر؟ هاكل اي حاجة مسكرة وانام على جنب الشمال، ودي احسن وضعية للام الحامل. لما تنامي على جنب الشمال هتحس ان الجنين ابتدى يتحرك، ويتحرك بصورة اقوى وافضل واسرع، لان انت بتخفي الضغط على جنب اليمين، وهتلاقي يتحرك معاكي وقالك انا اهو. ربنا يقومك بالسلامة. اقول لكم ايه، السلام عليكم ورحمة الله.